المفروض نطلع تصاعدي، لا انا خدتكم تنازلي. دفنوا ننزل بقى تنازلي. المفروض ان احنا بنقول تحت عشان حضراتكم هنا عشان تفهموا، المفروض ان هو تحت بيعمل 23 تقريبا. طيب قبل ما يعمل 23 تقريبا بيحنط الجثه. طب بيحنط الجثه ازاي؟ اللي هو بيجيب جسمه يا شباب، انا مش عايز الكلام ده تاني، ما تبقاش عليه. بيجيب جثه المتوفي. دايما لما بنلاقي الموميا معضمه، ما فيهاش اي حاجه، مش شكلها شكلنا، ملامحها مش باينه، هي عظم بس الطول هو. ده بسبب ان هو بيجيب الجثه، اول حاجه بيعملها بيشق الست، وبعدين بيطلع الاعضاء الخارجيه اللي هي الكلى، القلب، الكبد، كل حاجه، وبيبتدي يحطها في حاجه اسمها اواني كانوبيه. دي اواني بتبقى عامله زي الاواني الفخاريه، زي الزلع، عارفين الزلع؟ هو زيها كده اهو. وبعدين بيجيب القلب ويحمطه. بقول لكم دلوقتي طريقه التحميط معروفه بطريقه، ولكن مش معروف ازاي بتتعمل. تمام؟ بيجيب الجسم بعد كده ويرش كله ملح اسمه ملح النيترون. ملح النيترون ده المفروض زي الملح العادي، بس هو اشد قوي، فبالتالي بيحط كل الميه اللي على الجسم، اي ميه او اي حاجه لزجه ممكن تعفن. بيتحط في الجسم 40 يوم، وبعد ما يتحط الجسم كله بيبقى ناشف تماما، وبعدين بيحط زيوت عشان يحفظ الجسم. دي اول طريقه. احنا قلنا بيحنط القلب بنفس الطريقه وبيرجعه مكانه تاني. طب ليه بيحنط القلب وبيحطه تاني؟ لان المفروض في محكمه الموتى اللي بتحصل، ودي حاجه خياليه ما بتحصلش، بتاعت الريشه والقلب، ان هو بيجيب قلب المتوفي وبيحطه مع ريشه ماعد ده اله من الالهه، ولو القلب تقل يبقى هو ده راجل ظالم، ولو الريشه تقل يبقى ده راجل. الكلام ده لو اتنفس يبقى كله هيخش النار. بس هو ايه يعني، هو يعني لو بيفكروا بجنيه هيعرفوا الكلام ده. هو كان ما كانش فيه جنيه. هم اصلا جاهلين. لا مش جاهلين، اعمل هرم زيهم. المهم لما كانوا بيعملوا البتاعه دي، طبعا احنا قلنا انوبيس مرشد الموتى كان بيبقى موجود، هو اللي بيحنط. انوبيس او امبو، بيسموه امبو. انوبيس ده اصلا هو كلب في الاقصر، انا مش فاكر اسمه ايه، ارمنت. ليه اسم تاني. الكلب ده على فكره ضخم جدا، شكله مرعب جدا، ده موجود في الاقصر لحد دلوقتي، بس مش موجود في القاهره. هو اسود وليه اسود، قصدي زي اسمه ايه؟ قرون او اسمها ايه؟ الودان بتاعته ودان. انا مكان هو خليط ما بين الديب والديب. كان مرشد الايه؟ بعد ما بيعملوا مرحله التحنيط دي بيلفوه بالكتان ويحطوا له عطور ومش عارف ايه والكلام ده، وبعدين بيبتدوا على المرحله الثانيه. احنا عملنا تحنيط، والتحنيط ده بيحصل على سطح. طبعا المعبد الوادي مش هتشوفوه من هنا، لما ننزل هنشوفه، بس هو في نفس الطريق ده. بينزلوه من سطح المعبد للارضيه، وبيعملوا 23 خش في الكادر. عارفين الترانيم اللي هي طبعا في الاسلام مفيش ترانيم، في تواشيح مثلا، بس انا بقى يعني في المسيحيه مثلا في ترانيم، في اليهوديه في ترانيم، اللي هو الكلام اللي بيرتل بالاناشيد الدينيه على المتوفي. بيعملوا 23 ترانيم ب 23 تمثال تحت. فاكرين التمثال اللي قلت لكم ال 10 جنيه؟ بس بيبقى كامل بقى، كان موجود تحت. اكبر تمثال فيهم موجود في الجهه الموجود اول ما بنخش بنلاقيه. طبعا الكلام ده مش هتلاقوه دلوقتي، لان التماثيل قلنا في عصر الفوضى بعد الدوله القديمه كل التماثيل ايه؟ اختفت. او مش كل التماثيل اختفت، في تماثيل كتير قوي اتكسرت، في تماثيل اتسرقت. فالكهنه بتوع المعبد خافوا على بقيه التماثيل، فعملوا بير يحافظوا على بقيه التماثيل. البير ده برضه هنشوفه لغايه دلوقتي، بس للاسف في ميه الرش، يعني هو رشح من تحت. ما علينا، مش مشكله. المهم ان البير ده كان متشال فيه ايه؟ كان متشال فيه التماثيل. جه بعد كده في العصور الحديثه طلعوا التماثيل دي، ومنهم التمثال اللي انا بتكلم عليه هناك في المتحف المصري اللي موجود على 10 جنيه، وحطوها في المتحف في الدوله القديمه، اللي هو الجزء بتاع الدوله القديمه في المتحف المصري. نرجع تاني للمراحل. بعد 23 ترميمه بيطلعوه الكهنه في الطريق الصاعد. طب قلنا طريق صاعد ليه؟ لانه بينتقل من الحياه الدنيويه او الحياه الدنيويه الازليه الى الحياه السماويه الازليه. تمام؟ في طريق صاعد
اكنه صاعد السماء، تمام؟ بيطلع بيه الكهنه ويجيبوه هنا في المعبد الجنائزي عشان يعملوا اخر ترنيمه للملك، وهي فتح الفم اي نزع الروح. ده بالنسبه لهم قلنا حاجات اسطوريه ما كانتش بتحصل. بيعمل الكلام ده وبعدين بياخد الملك ويحطه في غرفه الدفن زي ما شرحتها لكم فوق بالتفصيل، تمام؟ بعد كده بيقفل على الملك. خلاص الملك المفروض ايه؟ محدش هيخش معاه تاني، معاه اساسه الجنائزي ومعاه كل حاجه. الناس بتيجي بتقدم له قرابين وبتعبده، اذا كان الكهنه واذا كان الناس. في المعبد دلوقتي في معبد الجنائزي معبد الجنائزي بالظبط. لكن المعبد دلوقتي يتم فيه اجراءات تحنيط. التغسيل والتحنيط وبرضه معبد. يعني هو يعني ايه معبد؟ ما هو مكان للصلاه، بس انا بكلمك الجنائزي بيقدم فيه قرابين للملك من خلال كهنه لحد ما الملك فترته تخلص او اسرته تخلص، وبعدين يجي احتلال او يجي دوله ثانيه او يجي اسره ثانيه فيهدوا وايه ويعملوا حاجه جديده. لما جم الرومان على فكره عبدوا ابو الهول. حد يقول لهم عبدوا ابو الهول ليه؟ حد يقول لي كده يعني بالفكره. عشان كان شكله حلو. على فكره انت قربت، يعني هي طب اقول انا؟ اخت زي ده عندهم كام شبيه زي ده عندهم. هم عبدوا ابو الهول لان ابو الهول ضخم. ضخم ولقوا وشكله المصريين حلو. كانوا قبل كده بيعبدوه. زي فكره نابليون لما دخل مصر في عصر الاسلام، هو مش مسلم ولا يمت للاسلام بشيء، بس قال لك انا مسلم. عشان يكسب. انا عايز اكسب ود الناس. انا عايز اكسب ود الناس. فالرومان عملوا نفس الكلام. المصريين بيحبوا ابو الهول، مقتنعين بابو الهول، تعالى نعبد ابو الهول ونعمل معابد جنبه. في معبد فعلا معمول جنب ابو الهول، معبد الوادي لابو الهول، غير معبد الوادي الخضر. لا عصور متأخرة. هو ابو الهول كده ولا كده؟ في بقى لوحة الحلم احكي لكم تحت عند بتاعت حسني صرابع. وده برضه سياسي. حسني صرابع صايع. يعني دايما الملوك بيلعبوا بالصياعة علشان يقدر يحكم. ولو ما لعبش سياسة وما لعبش بالدين. هو يعتبر اصلا ايه اللي ابو الهول والاهرامات دي بالنسبه لحتمس تعتبر اثر برضه. ده حسني صرابع دولة حديثة. ايه؟ على فكرة 1000 سنة ولا 1000 وي. اثر يعتبر. بس هو بالنسبه للدوله الحديثه دي كانت اثار. هو بيعمل ايه؟ هو بيعمل ايه؟ هو شاف يعني هو شاف في المنام ايه ابو الهول كده في المنام.